يا رب صل على النبي وآله. السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الفيديو اللي معايا النهارده فيديو تحفيزي جدا. 10 دقايق لو سمعتيهم بتركيز هيفرقوا معاكي ال60 سنه الجايين ان شاء الله. قبل ما نبدا بقى الفيديو معايا واحفزك تحفيز جامد جدا، ما تنسيش تحفزيني وتعملي لايك واشتراك لو لسه ما اشتركتيش، وتفعلي كمان زر الجرس علشان يجيلك اشعارات باي فيديو جديد انا بنزله في وقته. ويلا بينا نبدا التحفيز اللي معانا النهارده. يا رب صل على النبي وآله. كلنا عايزين ننجح، صح؟ يبقى لازم كلنا نسأل نفسنا سؤال مهم جدا. يعني ايه النجاح بالنسبة لك؟ هل هو حياة أسرية سعيدة؟ ولا زواج سعيد؟ ولا نجاح بالنسبة لك ان انت تكون مشهور مثلا؟ عايز الناس تفتكرك بإيه؟ ايه اللي تقدر تقدمه للناس علشان تقدر تعيش في عالم أفضل؟ يعني باختصار كده، ايه هو هدفك الحقيقي على الأرض دي؟ كلنا بنموت، لكن قلة قليلة جدا كده هما اللي بيعيشوا بجد. الناس اللي بتعمل حاجة وبتسيب بصمة على الأرض دي وبيفتكرها الناس كلها سواء هو عايش أو هو ميت. العمل الصالح، يعني انت قررت تعمل ايه علشان تكون مع الفئة دي؟ ولا مقرر حياتك تعيشها بمنتهى الملل؟ تصحى الصبح ما عندكش اي متعة للصحيان خالص، وبتصحى بالمنبه وتطفيه وترجع تكمل نوم تاني لان ما عندكش متعة الهدف. مفيش حاجة حاططها قصادك او قصادك علشان تقومي تسعي عليها وتجري علشان تحققيها. حياتك بتبدأ الصبح وبتخلص بالليل، في النص ده ضايع تماما. لو هو ده اللي بتحسي بيه كل يوم ان انت بتقومي وتنامي في نفس الشيء، يبقى لازم توقفي كل ده دلوقتي وتخرجي من الظل والضلمة ده تخرجي للنور. ازاي تعملي كل ده؟ وازاي تخرجي من العتمة للنور اللي انت فرضاها على نفسك، مش حد اللي فرضها عليك؟ تعملي ده ازاي؟ ان انت ما تفضليش او انت ما تفضلش عايش حياتك كلها علشان لقمة العيش وبس. هتعيش امتى؟ هتعمل لنفسك الحاجات اللي نفسك فيها وبتتمناها امتى؟ الحاجات دي مش بتحصل بالتمني، ولا ان في ناس بتيجي بمواصفات خاصة كده بتنزل على الكوكب بتاعنا فهم دول المصطفين او المختارين ان هم يعيشوا الحياة دي هم بس. لا، هم ناس زيهم زينا بالظبط. كل الموضوع ان هم فكروا وقرروا يتغيروا، فكروا يعملوا لنفسهم هدف ويمشوا وراه، فكروا ان الحياة دي مش هيجوا الدنيا ويموتوا وهم بيسددوا بس فواتير مية وكهرباء وايجارات وبعدين يموتوا بمنتهى البساطة من غير ما اي حد يحس بيهم. في كتير عايشين كده، في كتير رفضوا يكونوا كده. قرارك هو اللي هيحدد انت بس اللي تقدر تشوف نفسك فين بعد كام سنة من دلوقتي. تبدأ النهاردة ولا تسوف وتفضل تستنى وانت كمان تفضلي تستني؟ طيب نبدأ من اول يوم السبت زي ما كنا كده واحنا صغيرين، يقولوا لنا مثلا تصلوا، نقول طب نبدأ بقى على نضيف كده من اول يوم السبت. ما تفهموش ايه الموضوع يعني. ابدأ النهاردة، ما تستناش اللحظة اللي بيجي لك فيها الفيديو او انت بيجي لك فيها الفيديو ده او اي فيديو تاني. ممكن تكون رسالة جايلك في التوقيت ده بالذات علشان تحاولي تقفي وتفكري وتقرري وتغيري. خدي الفيديو واسمعيه، جددي كده نشاطك وطاقتك وابدأي في تغيير كل الاشياء اللي مش عاجباكي. اكيد مر عليكي ايام كتيرة ما كنتش بتعملي فيها اي حاجة غير ان انت بتخرجي بتتفسحي بتضيعي وقت شمال ويمين بالطول والعرض، تلفزيون بقى، نت، موبايل، مش بتعملي اي حاجة تانية خالص. اكيد عدى عليكي فترات كتيرة قوي عملتي فيها كده. لو كنت ركزت على الهدف كنت وصلت دلوقتي اسهل واسرع. لو ضغطنا على الناس وسألناهم انتوا عايزين ايه، هيقولوا عايزين نكون سعداء اول اجابة. لكن ولا واحد فيهم هتلاقيه بيكلمك عن الاساس بتاع السعادة ده اللي هو التقدم. التقدم يعني ايه؟ يعني التقدم ان انت تاخدي خطوة علشان توصلي للسعادة اللي انت عايزاها. انت دلوقتي مش سعيدة، وانا متأكدة انك مش سعيدة دلوقتي لان الخطوات تايهة من تحت رجليكي، الطريق تايه، انت مش واقفة على حاجة ثابتة، انت مش عارف انت عايزة ايه. انت عايزة تكوني سعيدة لكن انت من نفسك كده الغسالة خلصت. انت نفسك تكوني سعيدة لكن ولا خطوة عملتيها علشان تكوني سعيدة. علشان تكوني سعيدة ركزي بقى معايا في اللحظات القليلة اللي جاية دي، يمكن تغير حاجة في تركيبة حياتك، ويمكن تقولي يا ريت كان حد قال لي الكلام ده من زمان. ركزي في النصايح دي وصدقيني ما تسمعيش الفيديو وتقفليه وانتي مطنشة. اسمعي الفيديو ونفذي اللي فيه، حاولي. افضل من ان انتي ما تحاوليش اصلا او ان انتي ما تعمليش اي حاجة خالص. ركزي في الجملة دي كويس، مفتاح حياتك فيها. كل اللي بتشوفيه في العالم بتاعك هو نتيجة افكارك عنه. يعني ازاي انت شايفة العالم بتاعك؟ شايفاه بخوف، بتوتر، بقلق، نتيجة افكارك انتي.
هل هو مخيف مقلق وموتر؟ لا طبعا، بدليل انت عايشة فيه وجنبك ناس تانية عايشة معاكي وانا عايشة معاكوا في هذا الكوكب. انا مش شايفاه مخيف ولا موتر ولا اي حاجة خالص، فانت شايفاه موتر مقلق مخيف مفيش فيه امان، دي نتيجة افكارك وتركيبتك انت عنه. لكن العالم هو زي ما هو من حواليكي، ده عايش فيه وده عايش مبسوط وسعيد. انت اللي موترة، انت اللي موترة نفسك وموترة الاجواء من حواليك. ركزي وعيدي النظر من اول وجديد، اختاري هدف وركزي عليه جدا لدرجة اليقين في الهدف ده، ان توصلي. عارفة تركزي على هدف ان انت مثلا عايزة عربية، ركزي على الهدف ده، احلمي بيه جدا، حطيه قدام عينيكي بيقين. وصلت للمرحلة دي بيقين كده وتعلقت بهدفك ده، وبقى اي هدف عندك، حتى لو عايزة تدرسي في حاجة معينة او عايزة تسافري دولة معينة، عايزة تعملي اي حاجة مهمة في حياتك، مشروع معين مثلا، اي حاجة عايزة تنجحي فيها او عايزة تمتلكيها، لو وصلت معاكي في الاحساس ان هي عاملة زي الاكل والشرب اللي ما تقدريش تستغنى عنهم، يبقى انت هتوصلي لها وتمتلكي الشيء ده. يبقى لو وصلتي للدرجة دي من اليقين في امتلاك الشيء ده يبقى هتمتلكيه. هو ده عقلك الباطن. عقلك الباطن ده عامل زي عبد بيشتغل عندك، بيتعب وبيعاني علشان يوصلك للي انت عايزاه. آلاف القرارات والقرارات الصغيرة جدا هو قام باتخاذها قبل انت ما تاخدي بالك حتى انك فكرتي فيها، لكن عقلك ده بيشتغل عندك انت، اللي انت بتحسيه هو بيترجمه وبيشتغل على افعال. اولا لانك عندك صورة واضحة في عقلك، وثانيا عقلك الباطن بدأ بالعمل من غير انت حتى ما تلاحظي. وتالت حاجة بقى، خطوة بعد خطوة كده تبدأي تلاقيكي بدأت تحققي الهدف بتاعك بصورة واضحة جدا. والطريقة الوحيدة اللي تقدري تنسفي بيها أفكارك القديمة كده زي انسف حمامك القديم، الطريقة الوحيدة ان انت تقولي ماذا لو كان كل ما اعتقدته خطأ، والعكس هو الصح. كل اللي احنا محتاجينه زي ما قلتلك تغيير أنفسنا، نشوف نفسنا بشكل جديد ونتعايش مع الجديد ده. اعتقد ان التحدي كمان في ان الناس مش عارفة رؤيتها فين، رايحة على فين، او هم عايزين ايه. حتى مش بيتكلموا مع حد قريب ليهم مثلا علشان يطلعوا الحلم من جواهم او هدفهم ويبدأ يكون بصورة واضحة قصادهم، او حتى مجرد ان هم يكتبوه، لكن هم مش بيعملوا كده خالص. لكن انت لو كتبت هدفك وسعيت عليه وحددت نقط كده، عايز اعمل كذا كذا وتبدأ تاخد خطوات ناحية تحقيق الهدف ده، اعتقد هو ده التوازن الحقيقي، هو ده اللي هيخليك بعد فترة تلاقي اثر للهدف بتاعك ده على الواقع المادي. لان ببساطة جدا كده، انت لو بتحلم بعربية مش هتيجي تبص تلاقي حد واقف لك يعني تحت البيت ومعاه مفاتيح العربية وبيسلمها لك وبيقولها لك اتفضل. مفيش كده يعني، مفيش خدعة سحرية في الموضوع. لا، الموضوع كله قايم على ايه؟ اشتغل ثم اشتغل ثم اشتغل، حدد هدفك واشتغل عليه. والموضوع مش بيجي مرة واحدة كده وخلاص، لا ده انت بتشتغل وبعدين بتحسن وبعدين بتغلط وتحسن تاني وبتفشل وتقع تاني، لحد ما بيجي في يوم بالصبر كده والمواصلة والاستمرار. وده اهم حاجة في اي حاجة في الدنيا بنعملها، ان احنا نستمر عليها مش نغيرها. مش كل حاجة تتعبنا نغيرها، كل حاجة تبوظ نرميها ونجيب غيرها. حاول معاها مرة واثنين وثلاثة ان انت تصلحها. الوقت اللي انت خدته في البداية في شيء مش عارفه، مع الوقت كل ما استمريت عليه بيقل لحد ما تتقنه وتبقى خبرة كبيرة فيه جدا. وخلي بالك وانت بتشتغل وبتبدأ في تحقيق هدف جديد، ما تحطش في بالك ان لازم تكون سعيد او حاسس بالارتياح. لا، وارد جدا انك ما تكونش سعيد ولا حاسس بالارتياح وانت بتشتغل وبتعافر عشان توصل لهدفك. لازم تخلي في بالك كويس جدا انه طبيعي ومنطقي قوي انك تحس بعقبات وصعوبات في الموضوع. تحط في كيانك وفي بالك كده ان انت هتتحول من شخص بيفكر في امبارح لشخص بيفكر في اللحظة دي واللي جاي. هتقدر تغير الاحساس بالصعوبات ده والاحساس بالتعب وعدم الارتياح وانت ماشي ناحية هدفك كده، لما هتيجي في الاخر وتبص ان انت ما ضعفتش ولا استسلمت ولا سبت هدفك وركنته. والوقت كده كده بيعدي، لو كملت واشتغلت هتوصل وهتبقى في حتة تانية خالص. ولو ما كملتش ويأست ووقفت واستسلمت برضو الوقت هيعدي، لكن انت هتكون في مكان أسوأ بكتير من اللي كنت عليه. لازم تغير علاقاتك وتبني علاقات جديدة ومستمرة وتجدد في حياتك، وتخلي دايما عندك كده ركيزة مهمة جدا ما تتوهش من عينيك. في الوقت اللي حواليك بيلعبوا وبيجروا وبيسهروا وبيتفسحوا وبيضيعوا وقتهم في اللا شيء، انت في الوقت ده تكون بتشتغل على نفسك وبتنجز حاجة. بعد فترة هتحس بده كويس جدا جدا لما تلاقي نفسك بقيت هنا وغيرك من اللي كانوا بيلعبوا وبيتفسحوا وبيجروا وبيضيعوا وقت في لا شيء
بقوا في مكان تاني سيء، انت بقيت في الافضل وهم فضلوا بيضيعوا في وقت. كده كده انتوا الاتنين عندكوا الوقت. لما انت مشيت ورا وقتك وحددت هدفك وسعيت وراه، حتى لو طلعت بنتائج بسيطة بس افضل بكتير من اللي وقتهم ضاع وعدى في حاجات هم اصلا مش فاكرين كانوا بيعملوا ايه في الوقت ده. وخلينا اشبه لكم الموضوع كده بالظبط، عامل كده زي كرة السلة. مش مشكلة ان انت تغلطي 7 مرات وتوقعي الكورة وما تقدرش توصليها لمكانها الصح. شبه الحياة كده بالظبط، ممكن تخسري شخص واثنين وثلاثة، وممكن تخسري هدف واثنين ما تعرفيش تنجزيهم، ولكن مش طبعا طول الوقت هتفضلي توقعي الكورة من ايديكي. لو ركزت شوية واتعلمتي من ال7 مرات اللي ضيعتي فيهم الكورة قبل دي، ان شاء الله تقدري توصليها للمكان الصح. كذلك علاقاتك وحياتك وشغلك واهدافك كلها في الحياة، ركزي واشتغلي عليها مرة في مرة حتى لو بتغلطي، بس كتر الشغل والاستمرار على نفس الهدف هيوصلك في الاخر لنتيجة حلوة جدا وممتازة، افضل من ان انت تضيعي الوقت في اللا شيء. ولحد هنا كده يبقى جينا لاخر الفيديو اللي هختمه معاكي بالسؤال اللي سألته في اوله: ايه هو تعريف النجاح بالنسبة لك؟ اكتبيه وحدديه. اشتغل على نفسك وانفضي عنك بقى الكسل والتسويف وبكرة هعمل وابدأ من الشهر اللي هيبدأ. لا، هو بدايتك الحقيقية من لحظة الفيديو ده ما شفتيه او اي فيديو تحفيزي تاني. اول ما تشوفي الحاجة علشان ما تروحيش هنا وتيجي من هنا، نفذي على طول. هاتي ورقة وقلم واكتبي، حددي، نظمي حياتك، وان شاء الله توصلي لتحقيق اهدافك كلها. الصبر والاستمرارية دايما اقولها، لازم تستمري على الحاجة، ما تيأسش منها وترميها وتستبدليها بغيرها من غير ما انت عرفتي غلطتي هنا ليه وايه كانت المشكلة اللي وقعتي فيها، وبدل ما تصلحيها لا نرمي ونجيب جديد. هتضيعي وقت كتير في الجديد اللي جاي، وبرضه لو وقفت عند المشكلة فيه هترجعي ترميه وتجيبي تالت، يبقى مش هينفع. امسكي الهدف، اصبري عليه شوية واستمري، وان شاء الله توصلي اللي نفسك فيه. اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم، ما تنسوش بقى تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس، ومن هنا للفيديو اللي جاي اشوفكم على خير.